أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أبغى خمسة من الحضور يكونون في يوم من الأيام سمع آية من كلام الله أو سمع مقطع من كلام الله فتأثر بهذه الآية وبهذا القرآن وتغيرت حياته للأفضل. أبغى 5 بس. أنا لو طلبت 50 حيجون. أبغى 5 يشرفوني على خشبة المسرح يقول لي إيش الآية اللي أثرت في حياته وغيرته. والله يا أخواني إذا أردنا أن نتأثر وأن نؤثر فعلينا بكلام الله. إذا نبغى حياتنا تتغير من اليوم أقبل على القرآن، أقبل على السجود. يا متى سمعت هذه الآية؟ سمعتها من الشيخ منصور. قبل كم؟ أول مرة تعرفت عليه منتزه خليفة. قبل سنة تقريبا. إيه. طيب إيش هي الآية؟ الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. خلاص أنا بأطنش الشيخ منصور من اليوم أنت تروح مع المحاضرات. إيش أثرت فيك؟ حياتك تغيرت للأحسن للأفضل؟ كيف مشاعرك؟ كيف قلبك؟ والله مرتاح من بعد القرآن. من بعد القرآن. وعلاقتك مع الله زانت. الله يوفقك. الله يوفقك. احنا سعيدين جدا بشوفتك. أسأل الله أن يرضى عنك. بارك الله فيك. نايف نسمعها من الشيخ منصور. الشيخ نايف بس صدقني منك أحلى كان. الله أكبر. بالله خليه يعيدها يا شيخ. تفضل. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله يطمئن قلبك. الله عز وجل يقول: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. عبد الله إيش الآية اللي سمعتها وأثرت في حياتك؟ يقول الله عز وجل في كتابه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عبد الله متى سمعت هذه الآية؟ والله من صغر يا شيخ، لكن أثرت فيني في محاضرة من فترة، يعني تقريبا 7-8 سنوات كذا. طيب وش صار فيك بعد ما سمعت هذه الآية وتأثرت؟ والله يا شيخ يعني الشيخ اللي ذكرنا يا جزاه الله خير يعني ذكرنا في الموت والآخرة وعاقبة الإنسان والجنة والنار، وشرح لنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي الصراط والجنة والنار وطريق الصراط وكيف يمر عليه الإنسان مسرعا وكيف يمر عليه بطيئا والمراحل التي يمر الإنسان فيها في نعيم الجنة. فيعني ذكرتنا بالآخرة وأتأكد يعني أن الإنسان في هذه الدنيا هي حياة صعبة، هي مشقة. الوصول إلى طريق الجنة دائما لن يكون ملبد بالورود، هم ملبد بالصعاب، فهي شيء صعب جدا في هذه الدنيا. لكن إن تمسك الإنسان وتوكل على الله واتقاه فبإذن الله سبحانه وتعالى سينجو من هذه. الله أكبر. قول آمين. قولوا آمين. الله يزحزح ويزحزح والديه وجميع المسلمين والحاضرين عن النار. قولوا آمين. عبد الله شيخ نايف، وكيف حياتك الآن؟ بالله لما أنت صار في حياتك ذكر للآخرة، ذكر للموت، ذكر للجنة للنار، هل حياتك أصبحت كئيبة؟ لا والله الحمد لله، يعني دائما نحاول قدر المستطاع أن نرضي الله سبحانه وتعالى. كل بني آدم خطاء، لكن مهما أخطأنا من ذنوب نتأكد أن الله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا.
والله الفوز الحقيقي مو لما يفوز فريق، لا والله الفوز الحقيقي لما تنجى من النار وتدخل الجنة. الله أكبر. والله العظيم يا إخواني الفوز الحقيقي الله عز وجل في القرآن سماه ذلك الفوز الكبير. إيش هو؟ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. الله أكبر. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.